السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده انا جبت الممبار وعايزه اوريكم الممبار اعمل ايه. حاجه خطيره بجد، تحفه. تعالوا اوريكم احنا غسلناه ازاي. عندي هنا الممبار، انا جبته جملي او عجالي اي حاجه. تمام، انا هنا بوريكم انا قطعت طوله قد ايه. ده الطول المناسب بالنسبه لي، بيبقى حوالي شبر ونص كده عشان بيكش شويه لما بينزل الميه. تمام كده، هنمسكه بنفس الطريقه ديت وهنقلبه. دي اول حاجه خالص اهو. وبعد ما هنقلب الكميه كلها هعمل لكم واحدة تاني. بعد ما هنقلب الكمية كلها تمام كده، هنجيب البلانشة بتاعتنا. الاول هنغسلهم طبعا عشان بيبقى فيها يعني حاجة مادة لزجة كده مش لطيفة. بصوا، انا عايزة اقول لكم ان الممبار ده اتغسل 100 غسلة، مفيش انضف من كده والله العظيم. انا عايزة اقول لكم ان جوزي شم ريحته بيقول لي يتاكل ني بعد ما اتغسل اخر يعني غسلة. طبعا الحاجة في البيت بتبقى معمولة بضمير وبنظافة، عمرنا ما هتلاقيها بالجودة دي وبالنظافة دي بره. فهاتوا كل حاجة ونضفوها في البيت وعقموها كويس وهتبقى أحسن من بره 100 مرة. تمام كده، هحط ايدي على أطراف الممبراية مثلا من هنا وهجرد بالسكينة زي ما انتوا شايفين كل الحاجات اللي بتنزل دي، وهنقلبها ونعملها الناحية التانية بنفس الطريقة. بصوا الفرق، شايفين فرق اللون؟ بصوا، اللي هعمله هحطه في مية وهنعمل واحدة تاني. نمسك الأطراف كده وهنجرد بالسكينة. تمام، وهنقلبها برضو الناحية التانية وهنعيد عليها برضو بنفس الشكل. أنا بقى هعمل الكمية بتاعتي كلها وهرجع لكم عند الحنفية وهوريكم هنعمل ايه. بصوا فرق اللون، بصوا اللي معمولة من اللي مش معمولة. ايه رأيكم؟ حاجة تحفة جدا. دي الكمية بتاعتي بعد ما خلصتها. شايفين الحاجات اللي نزلت قد ايه؟ عمركم ما هتلاقوا اي حد في الدنيا يغسل لنا الحاجات بتاعتنا بالنظافة دي وتطلع بالنتيجة دي. حاجة ملهاش حل. كل ده واحنا لسه ما غسلناهوش. تعالوا بقى شوفوا احنا هنعمل ايه. انا هغسله كويس قوي بالمية وافضل ادعكه بايدي كويس قوي كده، هفضل افرك فيه بايدي جامد. تمام، وهفضل بقى اشيل من هنا احط في وعاء تاني واغير المية واغسل بنفس الطريقة. انا بقى هفضل اغسل من هنا وهحط هنا وهشيل برضو من الوعاء ده وهضيف في الوعاء التاني وهكذا كذا مرة. تمام كده، كل دي غسيل حاجة بنظافة عشان توصلي لنتيجة كويسة في الآخر زي ما هتشوفي. تابعي بس الفيديو لايك وشير سبسكرايب للقناة بتاعتي ودعوة حلوة وإن شاء الله تستفادوا. البنات اللي لسه متجوزين اللي مش عارفين ازاي ينضفوا الممبار، بصوا انا هنا لقيت في حتة مش عاجباني عندها وعدت عليها برضو عشان يبقى كله نضيف. هنزل هنا بقى عندي بدقيق وعليه معلقة ملح وهفضل برضو ادعك الممبار بايدي كده كويس قوي. عايزه اقول لكم انا بوقف التصوير وبدعكه بايدي الاتنين مع بعض وبعدين برجع لكم تاني عشان اغسله كويس جدا. بفركه بايدي كده كاني بعمل كسكسي. مش قادره احكي لكم بقى النتيجه دي هتوصلك لايه، ولسه احنا ما غسلناهوش كده الغسيل النهائي. كل ده دي نظافه بس، لسه المكون الاساسي السحري بتاعي معلقه الطحينه ومعاها الليمون. وانسي بقى اي ريحه في الممبار او الكرشه او السمك او الفراخ او الطيور او اي حاجه ريحتها بتبقى مش عاجباني. بعد المكون السحري بتاعي معلقه الطحينه انسي اي حاجه. الطحينه مع الليمون يا جماعه بتخلي الممبار لونه ابيض وريحته فظيعه. قعدت بقى دعكته لمده 10 دقايق بايدي كده وبالطحينه وبالليمون. كانت ريحته زي الفل والله، ما كانش فيه ريحه حاجه. عامل يعني تقريبا كان ريحته عامله زي الميه المعدنيه، ملوش ريحه اساسا. حلو قوي. هحط في الاخر معلقه خل بس دي ملهاش علاقه خالص بريحه الممبار او باني انا عايزه اخلي ريحته كويسه، لا. الخل زي ما قلنا قبل كده بيظهر ريحه الزفاره بتاعت الحاجه، لكن مهم جدا انه بيقتل البكتيريا فقط. الخل
وظيفته ايه؟ بيقتل لي البكتيريا اللي بتبقى في اي حاجه، فضروري نغسل اي حاجه بالخل عشان نموت اي بكتيريا. لكني ريحه ونظافه يعني ايه؟ يعني طحينه وليمون. دي حطيها قاعده في حياتك كده، حاجه اساسيه في مطبخك. بصوا خلاص كده انا وصلت للنتيجه اللي انا عاوزاها. احنا لسه بقى هنا ما خلصناش، احنا هنقلب الممبار ونرجعه تاني على الايه، الوش الاولاني، الوش اللي فيه ايه، طبقه الدهن. طبقه الدهن الخفيفه دي هي اللي هتبقى بره. وعايزه اقول لكم اوعوا تتخلصوا من طبقه الدهن الخفيفه دي، دي جميله جدا. لما يجي يستوي بقى ويتحمر كده، ما اقولكوش دي بتبقى مقرمشه وجميله قد ايه. انا هنا قلبت الممبار كله تحت الحنفيه، وبرده هغسله بنفس الطريقه، الدقيق والملح، وهنعيد نفس الموضوع وشويه الخل، وهنغسل كويس ونشطف، وبعد كده نحط الطحينه والليمون، ونعمل نفس الخطوات اللي احنا عملناها عشان ابقى غسلته على الوشين بالطريقه ديت، عشان ريحته تبقى عجباني وهو بيستوي اشم ريحه تتبيله جميله، مش ريحه ممبار خالص. يلا بقى نغسل مره كده ونشيل ونصفي الميه ونغسل تاني، وهكذا لحد ما نوصل لميه رايقه وصافيه وما بيبقاش فيها اي حاجه زي ما انتوا شايفين. كتر الغسيل ده يا جماعه بايدينا مش هقول لكم يعني يخلي الحاجه عامله ازاي. حطيت هنا الطحينه بتاعتي خلاص كده، وهغسله غسله كويسه عشان اوصل للنتيجه اللي انا عاوزاها. بس هشطفه بقى تاني بالميه، وطبعا هعصر الليمونه دي اخر حاجه. حاجه كده ما اقولكوش عامله ازاي. بصوا الممبار بقى هنا بعد ما خلصنا خالص، اقسم لكم بالله الممبار خطير. اغسليه بالطريقه دي، هتدعيلي هتدعيلي هتدعيلي. ما تنسوش معلقه الطحينه، دي صديقتي الصدوقه في المطبخ في كل حاجه. يا رب يكون الفيديو عجبكم، واشوفكم ان شاء الله باذن الله في فيديو جديد، وكل سنه وانتم طيبين جميعا يا رب.